واخيرا في المغرب الدعم الاجتماعي، اقل اسره غتبقى تشد 500 درهم شهريا. الهضرة ماشي ديالي، ديال الرئيس الحكومه، هادشي اللي صرح به. وباش تفهموا اكثر تفرجوا الفيديو الاخير، هاد السيد الصحفي غيشرح كلشي بال détail وغتفهموا شنو هي الحاجة اللي خصكم ديروا باش تستافدوا من هذا الدعم. تحية طيبة للجميع. تلقيت مجموعة من الاسئلة بخصوص التصريح ديال السيد عزيز اخنوش رئيس الحكومة المغربية بالامس في البرلمان المغربي، والحديث ديالو على برامج الدعم الاجتماعي المباشر اللي غتوجه لعشرات الالاف ان لم نقل ملايين من الاسر المغربية. اولا هذا ورش ملكي، رؤية ملكية وبرنامج ملكي، باش ما يجي حتى شي واحد يزايد علينا. الحكومة ملزمة فقط بتنفيذ وتنزيل وتطبيق واجراة هذا الورش الملكي الكبير المهم اللي غادي يكون في صالح الاسر المغربية. هذا من جهة. من جهة ثانية هذا.